اسمي تسنيم سعيد حسنين من شفاعمر. أنا بعدني لسه يعني في المدرسة الإعدادية، بعد قدامي كمان 4 سنين تخلص التعليم. أبوي صحفي، وأنا يعني أكتر من عائلة سياسية. إنه وقت ما يكون عندي وقت أوقات فراغ أهلي بيودوني على قريتنا اللي هي هوشة اللي تهجرنا منها، بعرفوني أكتر عن القرية، عن أشياء ما حكوليش إياها. فكمان من وإحنا صغار توعينا على هذا الإشي ورحنا عليه اللي هو التجمع. حنين زعبي ودكتور جمال زحالقة والدكتور باسل غطاس اللي بيحكوا هن باسمنا بوصلوا إيش إحنا بدنا نوصله أكثر. التهجمات اللي بتصير عليهن هي تهجمات غير قانونية أبداً. إنه كمان نحكي أيضاً عن الديمقراطية أكثر، بس فش هذا الإشي إحنا فاقدينه، ما فيش ديمقراطية أبداً. كمان بدي أحكي أيضاً عن مقولة بن غوريون اللي بتقول إنه الكبار يموتون والصغار ينسون. إنه لا، أنا كمان صغيرة وبنساش، مش رح أتنازل عن حقي والعودة إلى قريتي هوشي. ولا أي حدا يعني رح ينسى وطنه ولا أرضه اللي هو تهجر منها.